من النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وأعتق رقابنا من النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم أصلح شباب الإسلام والمسلمين. اللهم فك قيد أسرانا يا رب العالمين. اللهم فك قيد أسرانا يا رب العالمين. اللهم فك قيد أسرانا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق إمامنا لما تحب وترضى وخذ بناصيته للبر والتقوى. اللهم وفقه لهداك واجعل عمله في رضاك. اللهم هيئ له البطانة الصالحة التي تدله على الخير وتمنعه من الشر يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا خطيئاتنا وجهلنا وإسرافنا في أمرنا وما أنت أعلم به منا. اللهم اغفر لنا جدنا وهزلنا وخطأنا وعمدنا وكل ذلك عندنا. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك ولو حرصنا أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. وختاما جزى الله أخانا خير الجزاء ونفعنا وإياكم بما سمعنا من الآيات والذكر الحكيم. وللعلم فإن جميع إصدارات الأخ مشاري راشد العفاسي متوفرة لدى جميع التسجيلات الإسلامية بالمملكة، ومنها أولا قراءة لسورتي التوبة والسجدة، ثانيا قراءة لسورتي الفاتحة والأنعام، ثالثا قراءة لسور الرعد وإبراهيم والحجر وصاد، رابعا قراءة لسور جزء عامة مع الدعاء. وتقبلوا تحيات إخوانكم في تسجيلات اليرموك الإسلامية بالمدينة النبوية، الخط الدائري الثاني بجوار مستوصف الفهد الخاص. تليفون وفاكس رقم 04-82-31139. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.